رمضان في السيدة زينب في التسعينات كان ليه سحر مش سهل يتوصف. كان أول ما يدخل الشهر تحس إن المكان كله اتغير، الفوانيس تنور والشوارع تبقى دافية كأنها حضنك، تمشي وتسمع صوت البياعين وريحة الكنافة والقطايف سابقاك، وتعرف إن اللحظة دي مش هتتكرر. الناس كانت تنزل تشتري اليميش وتفاصل وتضحك، مش علشان السعر بس، علشان العشرة. وقبل المغرب بشوية الزحمة تهدى فجأة، والخطوات تبقى أسرع، وكل قلب مستني الأذان. الله أكبر الله أكبر. ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة، وأول ما الصوت يعلى الدنيا تسكت، سكون جميل تحس فيه براحة لا ريبة. على السفرة ما كانش الأكل هو الأهم، اللمة هي اللي كانت بتشبع، ضحكة من القلب وحكايات بتتحكي كل سنة ولا عمرها تمل. وبعد الفطار نقوم نصلي التراويح، ونرجع نلاقي الشارع لسه صاحي، أطفال بفوانيس وضي نازل من الشبابيك، وأصوات ناس بتحب المكان اللي هي فيه. رمضان زمان كان بسيط بس كان مليان معنى. قبل رمضان بيومين مصر كلها بتدخل وضع الاستعداد القصوى، كأن في مهمة وطنية اسمها نستقبل رمضان صح. المحلات زحمة غير طبيعية، ناس شايلة شنط وناس بتسأل هو السكر خلص ولا ايه؟ فرن العيش طابور أطول من حياتك، وكل واقف مستني وكله صابر. بتاع الفول فجأة يبقى نجم الموسم، والناس واقفة تقول حط زيادة ده رمضان. وفي البيت الأم المصرية تبدأ حملة نظافة، تنظيف مش عادي، تنظيف كأن لجنة تفتيش داخلة في أي لحظة. السجاد ينزل الشارع والتراب في الجو، والجيران يبصوا لبعض ويفهموا من غير كلام رمضان قرب. والعيال مش فاهمين حاجة غير إن في حلويات جاية وفوانيس وسهر لحد الفجر. ورغم الزحمة والتعب تحس إن في حاجة مختلفة، فرحة ونسمة راحة وحب في كل بيت، عشان ده رمضان اللي بيجمعنا ويقربنا من بعض، ودايماً بيبدأ من قلب البيت. قبل رمضان بساعات البيت كله متلم حوالين الراديو، ولا صوت عالي ولا كلام كتير، كله مستني الجملة اللي كلنا حافظينها: ثبتت رؤية هلال شهر رمضان. وفجأة البيت كله يقول في نفس النفس: رمضان بكرة. أم سعاد تقوم من مكانها وتقول: خلاص بقى نشد حيلنا. وعم سعيد يرد وهو مبتسم: اللهم بلغه علينا بالخير. المطبخ يقلب خلية نحل، طنجرة على النار وقلاية تسخن، وريحة الأكل تطلع من الشباك وتلف في العمارة. قبل الأذان عم سعيد يبص في الساعة كل شوية، والعيال تسأل هو فاضل قد إيه؟ وأم سعاد ترد: لسه بدري، اقعدوا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر. البيت كله يسكت، دعوة من القلب وتمرة وكوباية مية. بعد الفطار شاي على مهله وتلفزيون قديم ومسلسل رمضان والإعلانات اللي لسه فاكرينها. وبالليل الشارع ينور، العيال بالفوانيس والجيران قاعدين على السلم. وقت السحور طبلية تطلع، وكل واحد يجيب اللي عنده: عيش، جبنة، فول، وسحور بين الجيران من غير تكليف. وصوت المسحرات يعدي بهدوء: اصحى يا نايم وحد الدايم، اصحى يا نايم وحد الدايم، اصحى يا نايم وحد الدايم. وكان دايما من على رف النملية. شهر قبل رمضان بكتير تحضيرات الحارة القديمة كانت كارثة صغيرة بحد ذاتها. رف النملية كله مستني يشوف مين هيعمل مصيبة الأول.
الأطفال قاعدين يقطعوا الورق الملون بيحاولوا يعملوا فانوس. أوي. وبعدين الأطفال شالوا الزينة الورقية وبدأوا يعلقوها على الحبال بين البيوت. مين يوصل الفانوس لأعلى؟ الجرارات الزجاجة على الترابيزة مليانة قمر الدين، كركديه، تمر هندي. واحد من الأطفال سكبه بالغلط. الست الكبيرة بتمسح البلاط بالفوط وطفل يشيل الغبار حواليها. الأطفال بيحاولوا يسرقوا حبات تمر. البرطمانات على الرف بتتصارع مين يمسك الأول. واحد وقع التمر كله. كل البرطمانات تتهز من المفاجأة. السفرة مليانة أطباق خشب وفخار. الست بترتب الأكل بعناية. عاجل ينادي كركديه تمر هندي، مين عايز؟ أنا عايز. وأنا كمان، تعالوا خدوا. شوف الزينة دي زي أيام زمان. أيوة، الألوان والفوانيس حلوة قوي. تعال ناخد كنافة من الدكان هناك. أول يوم تفريز رمضان، نقول نشتري شوية لحمة مفرومة وفراخ على قد الأسبوع، يعني مش هنزود. تاني يوم نقول طب ما نزود كمان شوية علشان نرتاح وما ننزلش كل يوم. تالت يوم نقف قدام الجزار ونقول هات كمان كيلو احتياطي بس. ونرجع البيت والشنط تقيلة بس القلب مرتاح. نقسم اللحمة المفرومة ونرتبها كده كأنها كنز، ونجهز الفراخ ونقول دي اليوم ودي اليوم ودي احتياطي. والفريزر نمليه واحدة واحدة لحد ما يقول كفاية مش قادر أقفل. وفي الآخر نقف نبص عليه ونبتسم ونقول رمضان جه وإحنا جاهزين. قولولي بقى أكتر حاجة بتفرزوها في رمضان إيه؟ ما تنسوش تشتركوا في القناة وتعملوا لايك.